اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ايه رايك لو عملنا صينيه المستعجلين او فطيره المستعجلين في ثواني كده، ولا عجن ولا فرد ولا اي غلبه؟ يلا بينا. بعيدا عن الصينيه الجميله القمر اللي تحت دي كان فيديو لوحده، ادخلوا شوفوه. كانت شاورما سوري، كانت تحفه، كنت عاملاها جنبها. هنا كل اللي انا هعمله يا جماعه ان انا عملت نص كيلو لحمه مفرومه، هعمل بيهم صينيتين. اللحمه المفرومه دي يا جماعه انا ولا بحط عليها بصل ولا فلفل ولا اي حاجه، كل اللي انا بحط عليها توابل، والتوابل دي بتوديها في حته تانية خالص. ملح وفلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، وبهارات لحمه وبهارات فراخ، وكمان بهارات كفته وبهارات حواوشي، وواحده من الماجي. التوابل دي بتوديها في حته تانية خالص. سبكيه بقى، عصجيه بقى حلوه قوي كده، وهاتي بقى لفه جلاش حلوه قوي كده. وعايزه اقول لك ان انا الطريقه دي احلى مره اعملها، واول مره اعملها بصراحه، واحلى مره عملتها. انا كل اللي انا عملته جبت الصينيه وقلبتها زي ما انتم شايفين كده، وجبت المقاس وعملت المقاس بتاع الجلاش بالظبط على قد الصينيه بالشكل ده. تمام. شلت بقى الاجزاء اللي انا شلتها، وجبت بقى الصينيه دهنتها دهنه سمنه كده، اي نوع سمنه. دي كانت سمنه كريستال عادي. حط بقى بين كل طبقتين دهنه سمنه، يعني انا كل طبقتين بحط دهنه سمنه. تمام. اهو زي ما انت هتشوف، طبعا الفيديو شارح نفسه. عايزه اقول لك الطريقه دي حلوه قوي، وعايزه اقول لك ما شاء الله بتدي سمك للجلاش، يعني احسن من الاول يا جماعه. لما كنت بحطها كده بفردهم وبقفل من الجناب، لا كانت بصراحة بتدي حجم قليل. لكن بسم الله ما شاء الله الطريقة دي طبعا جميلة جدا. وهنا الأجزاء البسيطة، الأجزاء اللي أنا شلتها طبعا بجيبها وبحطها كده زي ما انتم شايفين، بوزعها في نص الصينية. وطبعا بدهنها بمسحة من السمنة، وبحط طبقة كمان عشان أقدر أحط الحشو بتاعي. حطيت بقى نص الحشو عندي أهو زي الفل كده. أنا ولا بحط جبن ولا الكلام ده كله يا جماعة، بتطلع سكر، بتطلع قمر. هنا بقى بين كل وحدتين بحط دهنة سمنة، وبعد كده بقسم بقى مثلثات زي ما انت شايفه. وبعد كده يا بنات طبعا هنعمل ايه الخليط الجبار بتاعنا. هنا بقى معلقتين 3 من السمنه، وعليهم كوبايتين من اللبن. انا طبعا يا جماعه حاطه مقدار صينيتين، يعني كل صينيه بتاخد كوبايه واحده من اللبن ومعلقتين سمنه، لكن انا عامله كوبايتين. وطبعا حطيت ملح وفلفل اسود ومعلقه صغيره من السكر، وتوم باودر، بصل باودر، ورشه من بهارات اللحمه وبهارات الفراخ، نفس البهارات، وبهارات كمان كفته وحواوشي. وكمان حطيت بيضتين ومعلقه كبيره من البيكنج باودر. وطبعا حطينا سكر قلنا. وقلبي بقى يا ست الكل الجمال ده كله. طبعا حطينا ملح، وحطينا واحده من الماجي. انا ان شاء الله اكتب لكم كل المقادير دي. تمام. وهنا بقى نزلي طبعا المقدار على الصينيتين ما شاء الله، وسيبيها بقى تشرب براحتها كده قد نص ساعه قبل ما تحطيها، لغايه ما تحسي خلاص انها شربت الخليط. وبعد كده دخليها الفرن، هتطلع قمر زي ما انت شايفه كده. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لك احلى مره عملت فيها صينيه جلاش، انا كنت عامله صينيتين ب1000 هنا وشفا. اعملي لي بقى